وراني مظلوم يا خاوتي، راني مظلوم يا خاوتي، راني مظلوم يا خاوتي، والله راني مظلوم. والله المستعان، الله المستعان. يا سعادة نائب وزير الدفاع، الله الله، يا سعادة نائب وزير الدفاع، الله الله، لعلك كان تجي ديرها caserne، تجي ديرها ثكنة عسكرية وتهنيني وتهنيهم قاعدين. نعطيك دعوة الخير، والله يعطيك سكن في الجنة. حسبي الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد، وبعد. هذا الشخص الذي أمامكم يدعى درويش عبد الرحمن بن محمد من ولاية مسعد المنتدبة، وهذا الرجل له قطعة أرض تملكها من حوالي 20 سنة، ولكن سلطت علي عصابة. ونوجه ندائي ونوجه رسالتي، وهذا الفيديو نوجهه للسيد رئيس الجمهورية حفظه الله، ونوجهه للسعادة السادة الوزراء ربي يحفظهم إن شاء الله، أن يحموني في هذا الأرض. راني والله قام مظلوم يا خوتي، راني مظلوم، وهذه عقودي عندي خضراء لبس عليها، ولكن ما لقيتش لمن نروح. هذا عقد وهذا عقد وهذا عقد، ثلاث عقود راهم عندي، وين ناخذ؟ وهذا حكم من المحكمة العليا، ها هو راه، هذا حكم من المحكمة العليا، من المحكمة العليا بالصيغة التنفيذية، يعني كلش ليا، لكن راني ما لقيتش لمن نروح. انا راها مسلطه علي جماعه، وهذه جماعة راها تجيني تفسد لي. تصوروا يا مزياوني كسروا لي هذا الحيط، يقفلوا عليا ويكسروا لي هذا الحيط. عندي هذاك البني الريفي، هذا الاستفادة الوحيدة اللي استفدت من عند الدوله، هذاك البني الريفي. واليوم نوجه ندائي للسيد وزير الطاقه، يا سعادة وزير الطاقه، يرضيك يديروا لي كابل ماشي، وانا راجل ما نشوفش، والعداد اللي راكب فيه والله قال راكب في الارض نتاعي نتاع الدفت الاخضر هذا، راهم مركبين العدادات، مركبينهم في البث، وقلت لهم ما تركبوش قداهن مرة، نبههم ونبهت سونلغاز دائما ننبهها، ولكن ماهيش مراعيه ليا. وعندي تقارير واحكام باللي مانعها ما تركبش، ولكن تركب عليا بالقوه. والقضية نتاعي اليوم راها تحت مسؤولية السيد رئيس الجمهوريه، نتمنى منه يساعدني ويخرج لي ورقة البطاقة نتاع الفلاح ويساعدني بالحمايه. راني نطلب الحمايه، راني نطلب الحمايه. وما ننساش السيد القائد العام للقوات المسلحة السيد نائب وزير الدفاع، يا سعادة نائب وزير الدفاع، الله الله، يا سعادة نائب وزير الدفاع، الله الله، لعلك كان تجي ديرها caserne، تجي ديرها ثكنة عسكرية وتهنيني وتهنيهم قاعدين. نعطيك دعوة الخير، والله يعطيك سكن في الجنة انت ورئيس الدولة نتاعنا والوزارة، ربي يحفظكم ويوفقكم لكل خير. وراني مظلوم يا خاوتي، راني مظلوم يا خاوتي، راني مظلوم يا خاوتي، والله راني مظلوم. والله المستعان، الله المستعان. حسبي الله ونعم الوكيل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.